يسرحون كالأنعام. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. الأنعام هم الإبل والبقر والغنم. ليلة الإسراء النبي عليه الصلاة والسلام رأى الذين لا يؤدون الزكاة، أي مع وجوبها عليهم، وجبت عليهم وكانوا قادرين على إخراجها، ووجدوا المستحقين فلم يفعلوا، منعوها. هؤلاء ماتوا من غير توبة. رأى النبي أناسا يسرحون كالأنعام، على عوراتهم رقاع، يعني ستر صغيرة، فسأل جبريل عليه السلام، قال له جبريل: هؤلاء الذين لا يؤدون الزكاة. وقد جاء في الحديث: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا وموكله ومانع الزكاة. فمنع الزكاة كبيرة من الكبائر، وكذلك من دفع بعضها ومنع البعض الآخر، هذا أيضا ذنبه كبير. لعن رسول الله، هذا يدل على أن هذا الذنب من الكبائر. الله يعصمنا من الحرام.